راني تلاقيت انا وعمر. السلام عليكم. غادي نتلاقاه كل يوم باذن الله في الجامع، خاطش وراك عودها كل يوم في الجامع، عاجبني التقوى. عمر في لامان صاحبي، انا نجري لها. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. خوتي ننطلق في ثاني يوم خوتي، ما كاينش حاجة spéciale، غادي نخطو فيها فوتين كيما مداري، دويشه خفيفة، healthy breakfast، نقولها ونعطوها لوهران باش راهم يقارعون. Et voilà mesdames et messieurs, comme vous voyez، عندنا شوف هنا noix de cajou، الكاوكاو، الزبيب، حبة banane، سبع حبات تمر. فوتنا اي هضره شروق الشمس مليحة. النظاريات راك مريقل، راك مريقل صاحبي. زيك صباح الخير. صباح الخير خوتي، كي راكم لاباس؟ يا الملتحقين هو مختاري. بلي outfit تاع اسبانيا. ال train خوتي، راني من 2016 ما ركبتش في ال train. خوتي c'était prévu باش نخبطكم cinématique شباب، صح يا الزاج صباح غالي، كل الزاج كي راه. هيا خوتي رانا وصلنا، رانا عند البيخ اللي غادي يطلع كريم. انا مهودي صفراني اخوتي. يا ربيع بامور بامور ربيع راه مهلي فينا باش الله يعينك. اي voilà خوتي، خوتي والله زعما je pense que challenge غادي يفوت غير كيما هاك، يفوت بحر تحواس problème على بالكم، راني sérieux فاش فصلت في وقتها ال healthy food. Voilà زعما شغل مانيش مخسر شي صوالح قلعتهم وراني زايد فيهم تحواس والضوضاء، هذا ما كان مستاهل ولا مستاهلش صح. مونطيت النظارات ال GoPro راني زاد هذه هي نشوتي. نحط النظارات صبروا تشوف. هاي على بالي بداني نبان كي الفضائي. هذه هي خوتي تا challenge يجي فيه شوية تبردات كيما. Et maintenant, je vais faire une séance de bronzage. Et voilà خوتي، j'ai très bien fini le repos اللي راه هنايا. Voilà انا هنا وخالد. Bon غادي نفوتو، غادي نزيدو نكملو la journée la soirée في وهران من بعد. والقلب تحمر لا ورايا لا تليفون لا اخبار، على جالها نحجر ونسال عن هايمين، راني مدمر يخلوني نهجر الاحمر. Et voilà خوتي، deuxième jour تاع challenge c'est très bien fini. رانا عاد في وهران، رانا في كومبيطا، غادي دركا راها 1:30. رقدت 11 ما رقدتش بكري، ندير نروح نخبط فيها رقده. هيا see you tomorrow and good night. تخيل يا خوتنا صباح الخير عليكم. Troisième jour هربتها نايض 10 وانا دقست الفجر وروحت جريت هربتها. صباح الخير عليكم خوتي مجددا، راني هنايا في بلاصة الناس اللي تعرفوا وهران، نريح شوية reposer الى ما نروح نضرب لها جولة ثاني نشري واحد القش ومن بعد نولي لسعيده. على بالي بلي راني هاردها نيشان في ال programme في ال challenge وكاع، هاردها في حاجة في plutôt زوج ثلاثة، هاردها في بزاف صوالح. ال challenge راه مبني على ال morning routine، ما نضتش الفجر، ما جريتش 20 minutes، درت 10 minutes تاع méditation، تريحه هنايا تسعد méditation normalement. ما ديتش healthy breakfast، غادي كي نولي سعيدة تعاود نقلعو تخليعه شابه باذن الله. يا ها نتلاقاو في سعيدة. صباح الخير خوتنا، صباح الخير خوتي، انا صليت الفجر quatrième jour normalement. شو كي تلف لي في الحساب نشوف اليوم شحال la date، parce que بديت في ال premier يا هضره التخمام كي داير. كنت انا وعمر دركا هذا ما تفركتنا، وعلاء ثاني صاحبي. والله تامنوني c'était prévu باش نعاود نولي نرقد، نوض شوية 5 ولا نراطي الفجر، بصح شكون اللي عيط لي؟ عمر الله يحفظه ان شاء الله. امور الفجر وحنايا متحاكين على امور الدين والدنيا، حتى راها 5:15 غادي نخبطوا لها جريه. بسم الله. بعد ما موراها نروح نخبطها بركدا، نعاود نوض على 8 ونقضي اموراتي وكاع، هذاك هو الروتين كيما نداري. يا see you later. خوتنا j'ai très bien fini ال morning routine، the healthy one، درت كلش، méditation، douche، healthy breakfast، كلش. I'm going to the المسجد for صلاة الظهر. واحد الحمان خوتي، غادي نصلي لها ونروح نعاود نولي ندخل parce que راه climat شوية. عشية عندي séance تاع natation، اليوم الخميس، quatrième jour. سيزيت كريم، مروة روح نوريك روبا، هاي لا toujours حاضرة ريكابات. كملنا خوتي la séance تاع la piscine، صلينا في الجامع، غادي نريحو مع الحباب مع العيشة هذيك هي، تاني نزيدو نصلو في الجامع، نخبطو لها رقدة. يا خوتي تلاقوا القصة فاش غير سلام.